صنف الأمثلة التالية وأدرجها تحت أي صورة من صور الطاقة. أول شيء التأهب للجري. التأهب للجري يعتبر طاقة وضع كيميائية. السؤال ليش؟ العداء لما يتجهز لعملية الركض يستمد طاقته من العضلات اللي موجودة بجسمه، فالعضلات عندها مخزون طاقة معين من الطعام. لكن شنو هي طاقة الوضع الكيميائية؟ طاقة الوضع الكيميائية هي الطاقة المخزنة في المواد الكيميائية مثل الطعام، واللي نقدر نطلقها أثناء التفاعل الكيميائي في الجسم. طاقة الوضع الكيميائية ليست فقط موجودة في الجسم، لكن موجودة في أي مركبات كيميائية ممكن هي تتفاعل مع بعض وتعطينا طاقة. الحين خلصنا من الأول، خلينا نروح على الجري نفسه. احنا قلنا من قبل أي جسم يتحرك فإنه يمتلك طاقة، والطاقة هذه سميناها طاقة الحركة. فالجسم تحرك وصارت له سرعة. السرعة هذه اللي هي حطينا قانون طاقة الحركة نص ام في سكوير، فهذه هي طاقة الحركة. ولاحظ أن طاقة الحركة هذه تعتمد على سرعة الجسم المتحرك. فالطاقة الموجودة في عضلاتك وأنسجتك الدهنية راح تحرقها العضلات، ويكتسب هذا العداء هذه الطاقة ويحولها إلى طاقة حركة وطاقة حرارية. فإذا هني طاقة الوضع الكيميائية تحولت إلى طاقة حركة. خلينا نشوف اللي بعده اللي هي ضوء المصباح. فإذا نحن خلصنا الأول التأهب للجري وقلنا طاقة وضع كيميائية، الجري قلنا طاقة حركة، ضوء المصباح تعتبر طاقة ضوئية. لكن انتبهني أن الطاقة الكهربائية تحولت إلى طاقة ضوئية وطاقة حرارية إذا المصباح هذا طلع حرارة. فلما يسخن المصباح راح تتحول بعض الطاقة هذه إلى طاقة حرارية وطاقة ضوئية نستفيد منها. لكن شنو هي الطاقة الضوئية؟ الطاقة الضوئية اللي هي الطاقة المنبعثة في صورة إشعاع مرئي، هذه هي الطاقة الضوئية. الحين خلصنا من هذا، نروح على اللي بعده اللي هو صندوق محمول على رافعة. بما أن هذا الصندوق المرتفع عن الأرض جزيئاته فيها طاقة، فإذن هي طاقة وضع. ولأنه مرتفع عن الأرض وإذا تركته راح تسحب الجاذبية للأسفل، فنقول عن طاقة الوضع هذه طاقة وضع جاذبية. فإذا خلصنا من هذه، نروح على اللي بعده اللي هو السد الكهرومائي اللي يعتمد على التوربينات. لاحظ أن السد الكهرومائي يعتمد على ارتفاع الماء، فهي طاقة وضع جاذبية، لأن راح نستغل ارتفاع الماء لإدارة التوربينات عشان نولد الكهرباء. فالماء في البداية يكون عند مستوى مرتفع، الجاذبية تأثر عليه، ونحط التوربينات عشان تولد لنا الكهرباء. فالماء راح يمر عن طريق قناة، القناة هذه تؤدي إلى التوربين، والتوربين يلتف ويولد لنا كهرباء. خلينا نروح على الفحم. لازم تعرف أن الفحم هو عبارة عن مركب عضوي مكون من هيدروكربونات، فمواقع الذرات تختلف عن بعضها البعض. لكن لما نحرق الفحم في طاقة وضع كيميائية، لأنه عبارة عن هيدروكربونات، وهذا واضح لما تحرق الفحم فهو يعطيك طاقة حرارية. فإذا في طاقة مخزنة في جزيئاته تحولت إلى طاقة أخرى، استفدنا منها أو ما استفدنا منها بغض النظر عن هالشيء، لكن بما أن في طاقة مخزنة في جزيئاته فإذا هي طاقة وضع. ولأن طاقة الوضع هذه في مخزنة بين روابط كيميائية فهي طاقة وضع كيميائية. فإذا خلصنا من الفحم، نروح على البترول. البترول هو طاقة وضع لأن في طاقة مخزنة فيه، وكيميائية لأن هذه مركبات كيميائية، فطاقة الوضع مخزنة بالروابط. أنا لما أحرق البترول راح يعطيني طاقة أستفيد منها في تسيير المحركات أو تسيير السيارات أو في التدفئة. فإذن في طاقة كيميائية مخزنة بسبب تموضع الذرات بالنسبة لبعضها البعض. الحين خلينا نروح على الجلوكوز. الجلوكوز موجود بشكل أساسي في الطعام، وهو عبارة عن مركب عضوي مكون من هيدروكربونات، فمواقع الذرات تختلف عن بعضها البعض. ولما نحرق الجلوكوز في جسمنا راح يعطينا طاقة، فإذن هي طاقة وضع كيميائية. الحين نروح على البطارية. فالبطارية مخزنة فيها طاقة، ولما تصير تفاعلات أكسدة واختزال تستفيد منها السيارة أو هذا الجهاز المركب عليه البطارية. فإذن هي طاقة وضع، وطاقة وضع كيميائية لأن في تفاعلات كيميائية قاعد تصير داخل البطارية ونستفيد منها.
التيار في سلك التلفاز. بما أن تيار يمشي في سلك، فإذن هذه طاقة كهربائية. فهذا التيار لما يوصل للتلفزيون راح تتحول إلى هذه الطاقة، راح تتحول إلى طاقة ضوئية وحرارية. وإذا كان في هذا التلفاز سماعات راح تتحول إلى طاقة صوتية بعد. فإذن شنو هي الطاقة الكهربائية؟ الطاقة الكهربائية اللي هي تنتقل بواسطة التيار الكهربائي. فإذن خلصنا هذه النقطة، خلينا نروح على المدفأة الكهربائية. فمن اسمها تعطينا طاقة حرارية، لكن من وين تجي الطاقة الحرارية؟ في البداية الطاقة الكهربائية راح تتحرك عن طريق الأسلاك وتتحرك عن طريق المدفأة وراح تحولها إلى طاقة حرارية. فإذن المدفأة الكهربائية هي طاقة كهربائية. خلينا نروح على النواة. من اسمها فالطاقة اللي تمتلكها هي طاقة نووية. فلما تنشطر هذه النواة راح تعطيك طاقة هائلة. من وين نيابة هذه الطاقة؟ من داخلها، داخل النواة. والنواة هي جزء صغير يشغل قلب الذرة. فإذا خل هذا ببالك، النواة داخلها طاقة، لما تشطرها راح تحرر هذه الطاقة. اليورانيوم نفس الشيء، أيضا هي عبارة عن طاقة نووية، لأني أنا لما أشطر ذرة اليورانيوم راح تنطلق طاقة هائلة ممكن أن نستغلها في العديد من الأعمال، مثل صناعة المتفجرات وتوليد الكهرباء وغيره. الزنبرك أو النابض، وإحنا نسميه أيضا السبرينج، هو عبارة عن طاقة وضع مرونية. لما يكون السبرينج في السيارة على سبيل المثال، فلنفرض أن هذه السيارة طاحت بحفرة أو مطب وطلعت من هذا المطب، فلاحظ أن النابض أو الزنبرك هذا راح يمتص الطاقة وراح ينقلها إلى جزء من السيارة اسمه ممص الصدمات بالإنجليزي دامبر، فراح يشتت الطاقة المخزنة في الزنبرك الفلزي. إذن الزنبرك مثل ما شفنا في المثال هذا أن يخزن مؤقتا نوع من الطاقة. فإذن هو عبارة عن طاقة وضع، ولأنه مرن فنقول عنه طاقة الوضع المرونية. فالطاقة المخزنة في الجسم لما ينضغط أو لما يستطيل نقول عن هذا، أو نقول عن هذه الطاقة هي طاقة الوضع المرونية. ساعة التنبيه الميكانيكية تخزن طاقة في زنبركها، فلما تتحرر الطاقة راح تخلي الجرس يتحرك بسرعة فيعطي الطاقة الصوتية وتقوم من النوم. فهذه أحد استخدامات طاقة الوضع المرونية. قوس السهم اللي هي النبالة أيضا هي عبارة عن طاقة وضع مرونية. فلما احنا نرجع السهم مع الوتر للخلف، فالوتر راح يخزن طاقة هذه، ولما نتركه راح يدفع السهم وتتحول من طاقة وضع مرونية إلى طاقة حركة. والمقلاع أيضا نفس طريقة عمل قوس السهم، طاقة وضع مرونية راح تتحول إلى طاقة حركة لما تهد هذا المقلاع، أو لما تهد وتر هذا المقلاع وتخلي الحجر ينفلت منه فيتحول من طاقة مخزنة في جزيئاته إلى طاقة حركة. الماء في الغلاية هي عبارة عن طاقة حرارية، فكل ما كان الماء أكثر سخونة راح تكون حركته أكبر، فالطاقة الحرارية تكون مخزنة في جسيمات الماء المتحركة، يعني راح تتحول من طاقة حرارية إلى طاقة حركة. فإذن شنو هي الطاقة الحرارية؟ هي طاقة مخزنة بجسيمات المادة المتحركة، هذه هي الطاقة الحرارية. خلينا نشوف ضوء الشمس. أكيد هي طاقة ضوئية، والطاقة الضوئية هي عبارة عن موجات كهرومغناطيسية تكلمنا عنها من قبل، اللي هي الطاقة اللي تكون في صورة إشعاع مرئي. خلينا نشوف آخر شيء مكبرات الصوت. فهذا واضح أن هي طاقة صوتية، والتيار الكهربائي لما يمر بالمكبر راح ينتج عنه طاقة صوتية، وأيضا ممكن ينتج عنه طاقة حرارية. في شغلة أبي أقولها عن الطاقة الحرارية، لما خذينا مثال عن الغلاية قلنا أن الطاقة الحرارية هي طاقة مخزنة بجسيمات المادة المتحركة، أو أقدر أقول هي الطاقة المتنقلة من مكان ساخن إلى مكان بارد بسبب فرق درجة الحرارة بين الجسمين.